وقت أذان الشعر ومحمد الأعاجيبي، فليتفضل فاستقبلوه كما تشاءون. طلعت مو طائفية، لا لا، طلعت استحقاقات. أنتم أعدل من الحكومة التي سرقت النفط. تعودت على هذا الجمهور بالهدوء والوجوه المشرقة. السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته. مبارك عليكم بيعة الغدير، ومبارك لي أقف أمامكم كل سنة في هذا المكان، ومبارك لي أيضا وأنا محسود لأنني أقرأ خلف أساتذتي وأخوتي الشعراء. أقرأ لكم هذه ولهذه الوجوه وبطريقتي الخاصة. جينا نبايعك حيدر ويم الباب، جينا نبايعك حيدر ويم الباب، وشفت شايب مهندم مهندم واقف ومرتاب، وشفت وادم بصفة تقل لي يا هالشاب نعرفك على الطيب شيخنا المشخاب، وهم جاي بايع ويانا. نعرفك على الطيب شيخنا، نعرفك على الطيب شيخنا المشخاب، هم جاي بايع ويانا. علي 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 مولاي علي، احنا تربات ابو حسين مدللين، ماكلين من ايده مال الذوطاب، شاربين من ابو فاضل شط حنان، وبالعين الطفحة اليوم الصعاب. العمر للعباس قدمنا سبيل، ونوزع بولادنا لزينب ثواب. الوحيدين احنا، الوحيدين احنا، الوحيدين احنا باكر عالصراط، الوحيدين احنا باكر عالصراط، بهوسه نعبر ويدنا عليد بتراب. الجنة باكر بس لمير المؤمنين، وبس اللي يحبك علي طالع، وبس اللي يحبك علي طالع وطاب. ناصبي الحوض باكر لابو حسين، الله شاهد ما حد يذوق الشراب. ولك جبناها بعرق قصة وجهاد، تحلم تشمها بعد شم التراب. الهسه بينا جروح من عفلق ابوك، طب سلفنا وقلب متون الشياب. تريد ارجعك قائد اشبيع انعميت من البعث والعفلقه الدولة ارهاب. شنو ذنب اللي يرد لما بلا يا راس؟ والله تشيح مخواته من الذياب، كافة تشرب النحر بس ما رويت. 1400 عام انط شباب بكيفنا وعنا وتزامطنا على طول الراية عدنا ونشمر عليها الرقاب. بكيفنا وعنا وتزامطنا على طول الراية عدنا ونشمر عليها الرقاب. واتهموه في الكفر لأنه والد علي، الما يشم ورد ابو طالب مو نظيف، لا وشك بخلطة أمه مزورة. السطر الأول بالرسالة وما قروك مو تجاهل، لا صدق ما تنقرأ. يوصلون النصك وتطلع نقاط، يوصلون النصك وتطلع نقاط، اش ما قروها حلوقهم تقعد ورا. لما بعدين النبي قال لهم قريش ترى عم ابن الصقاعد حيدر. ابو طالب حال عد الله عزيز، ابو طالب حال عد الله عزيز، عاد منا واعرف ايش قد قدره. خلقه وما حط له بزره بنص قفاه، شال القرآن حطه بظهره. القاعد بظهره علي مكفاه ثقيل، الكون ما يقدر يهز منه شعره. الحاربه وشيبك ابو طالب ادري بيش فارغين وصوتهم عام الثرى. انطيني واحد خلف مداس ابو حسين، شو تحط لي اياهم؟ اوعد بالسرى وعلى شاركوا وربك بالكتاب، وموش حيدر لو مخلفين الثرى. وبعد مقبلين على أبواب محرم، عندما استشهد بالفضل العباس خرجت زينب بدموع الانتصار وليس دموع النكبة، فوقفت على شاطئ العلقمي. فوجدت أبي الفضل العباس مقطعا إربا إربا، فمسكت ببيرق أبي الفضل العباس فوجدته بيرقا مبلل، فنادته قائلة: أخي عباس، أخي عباس، مبلل مبلل بيرقك من وجهك من الجود. عباس مبلل بيرغك من وجهك من الجود، لا تعرق ترى الوادم شماته، وعلي ما عاتبك جيت ارد اشد لك نوط، من القبلك نزف من مستحاته، منو من المثلك قبل شالع لخو ظفرين، مو ظل يشمر زنود الخواته، من المثلك قبل شالع. طحت عباس، عباس طحت وقت الظهر هوسوا، واحنا نصيح القمر بالليل مو هالساحلاته، قالوا قطع بيك وقلت متوهمين، ترى العباس ما يقطع صلاته. احكي لي ارد استلذ بافعالك ايش سويت، ترى الموقف حلاته بذكرياته. شو النهر فايض شنو متبدي فوق الماي، شربته شرب منك يا أغاته، اللي براسك جرح لو طابر على حسين، لا طمع الجرف قلب لهاته، مبدل ماي ومخلع على راسه الطين، الشط هم داق اعلان بوفاته، صدق دقيت بوق ونازل اسرافيل يتذوق النفخه بمشتهاته، واذا نايم جروحك لابسات عقال عشيره وكل جرح ناكث عباته. واذا نايم. استوقفتني هذه الصورة، سمعوني على حب الشهداء صلوات بأعلى أصواتكم. يقف أحد الشهداء ويقول: انتصرنا وردت الضحكة على الوجوه، أو تأسسنا وحشدنا صار دولة، أو قمنا نصدر أحكام وقوانين، أو صار اسم الزلم من باب الأولى، أنا الخط الأول صار مكفاي وأخذت على الرصاص الحار جولة، أنا الخط الأول صار مكفاي وأخذت على الرصاص الحار جولة، مو شدت رجل شدينا العيون فوق الساتر وخطينا صولة، هلا بالعاجبة المعاجبة يروح، أنا ستر العرب والشيخ الأغلى، رقبة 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 وسرى واقف على السكاكين، يقول لك رقبة وسرى جيت على السكاكين، دنك قلت له مو من طبعه نزله، دنك قلت له مو من طبعه نزله، يذبحون ويصيح براسي الحسين، انتظر خاطر رقبتك تطلع احلى، يذبحون او يصيح براس الحسين، انتظر خاطر رقبتك تطلع احلى، وقع دم زرع من يبسة القاع، وبذرة مرجله مو بذرة اكله، يا من قد ما خضار بروحه على الموت اذا طيح انتطق جواي شتله، رجعنا من الحرب رجعت زوافيف، الما مصيوب عيب يروح لهله، الما مصيوب مدنق وامها قد تستفز بي، لا تطلع بلا يجروح فشله، طبينا عرس للمقبره الله، دخلنا القبر شليلة الدخلة، أنا المن فرعوه نذب العقال وبقى منقب لما غطى المجبلة، أنا المن طيحوه سد الفراغات اللي هو ما قام يعبر علا قله، أنا القتل المؤرخ كمل الحساب، قال الطف قضت شاب كمله 70 بسجل حسين، يقوم ضيف 1700 على سجله، أنا حشد أبو محمد يا إسرائيل يا مجلس أمريكا يا أبو قذر. أمريكا خطبت على العرب يوم وصارت على الخليج الرقم الأولى، أخاف تمرجل وصفق لأبو عقال وطلع منهم نفط متروس حملة، أخاف بتل أبيب اهتزت الروس من قال القدس لازم نحوله، وعلي ما يهز قيطان البساطيل خل يخطب مربع هج قله، وعلي ما يهز قيطان البساطيل خل يخطب مربع هج قله، انا يقاتل وياي المهدي واحتار لو فرعون يوقف هم ذله، انا يقاتل وياي المهدي واحتار لو فرعون يوقف هم ذله.